السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد لقناة English in Brief. النهاردة احنا عندنا reading passage. هنحاول ان احنا نعمل على تنمية مهارة القراءة reading skill، وان احنا نعززها ونقويها، وهنركز على Comprehension الفهم والإدراك، وحاجة كمان and vocabulary enrichment زيادة الحصيلة اللغوية. الباسج اللي هنقراها النهاردة هي بعنوان أو التايتل بتاعها A skeleton in the cupboard. زي ما احنا شايفين في البيكتشر اللي عندنا في الصورة، عندنا ده skeleton، تمام، ده اسمه skeleton يعني هيكل عظمي زي ما احنا شايفين. in the cupboard بداخل الدولاب. cupboard يعني دولاب. طيب A skeleton in the cupboard حاجة في اللغة الإنجليزية اسمها idiom or saying، وهنشرح بالتفصيل يعني ايه idiom ويعني ايه saying، وهنقول الفرق ما بين طبعا a skeleton in the cupboard ده عبارة عن idiom في البريتش انجلش. يعني ايه بريتش انجلش؟ الإنجليزية البريطانية. كلنا أكيد عارفين إن الإنجليش بينقسم لقسمين، لأن أكون بتكلم بريتش انجلش اللي هو إنجليزية بريطانية، أو أكون بتكلم أمريكان انجلش إنجليزية أمريكية، حسب اختيار حضرتك. طيب إيه الفرق ما بينهم؟ الفروق بسيطة، يعني في بعض الكلمات وفي النطق، في اختلافات في النطق وفي اختلافات في بعض الكلمات. يعني مثلا الإيديوم ده في البريتش انجلش بيتقال بالطريقة دي a skeleton in the cupboard. لو أنا بتكلم American English هيتقال a skeleton in the closet. خلينا كده نحاول نقرأ الريدنج، تمام، passage، ونناقشها مع بعض، وبعد ما نناقشها تمام هنشرح يعني ايه بالتفصيل idiom. طيب A skeleton in the cupboard. We often read in novels how a seemingly respectable person or family has some terrible secret which has been concealed from strangers for years. احنا دايما واحنا بنقرا القصص بنلاقي ان قد يكون شخص معروف عنه الاحترام او عائلة كاملة، وفجأة بنكتشف ان هم عندهم الحد ده او العائلة كلها عندهم سر فظيع which has been concealed تم إخفاؤه لفترة طويلة عن الغرباء for years مدة سنين طويلة. The English language possesses a vivid saying to describe this sort of situation. اللغة الإنجليزية تمتلك مثل حي لأن هو يصف هذا النوع من المواقف. The terrible secret is called a skeleton in the cupboard. لما يكون السر فظيع جدا بنقول عليه بالإنجليش a skeleton in the cupboard. هو ده المثل اللي بنستخدمه عشان نعبر عن وجود سر كبير جدا في حياة الشخص أو الأسرة. At some dramatic moment in the story, the terrible secret becomes known and a reputation is ruined. عند لحظة معينة في القصة بنلاقي إن السر الفظيع بيصبح معروفا للناس كلها، وطبعا سمعة الشخص ده أو الأسرة دي بتتحطم. The reader's hair stands on end when he reads in the final pages of the novel that the heroine, a dear old lady who had always been so kind to everyone, had in her youth poisoned every one of her 5 husbands. ممكن القارئ طبعا شعره يقف من الصدمة لما يقرأ في الصفحات الأخيرة أن البطلة هيروين معناها البطلة، سواء كانت بطلة في رواية أو بطلة في فيلم سينمائي. وطبعا الكلمة هيروين لها لو هي تنتهي بحرف الإي فإذا احنا بنستخدمها للوصف اللي هي ايه female hero أو اللي هي النجمة يعني أو البطلة. ولو شلنا حرف الإي ده خالص تعتبر اللي هي الدراج الهيروين يعني. تمام. نرجع تاني للباسج. هنا بيقول ان القارئ قد يصدم، يعني هو يقصد كده لما يكتشف ان الست الطيبة السيدة الطيبة اللي كانت في القصة ديت اللي احنا بنتكلم عنها بشبابها
قامت بسم أزواجها الخمسة. It is all very well for such things to occur in fiction. ده شيء وارد جدا يحدث في التأليف سواء في الأعمال المكتوبة أو الخيال يعني. To varying degrees, we all have secrets which we do not want even our closest friends to learn. كلنا بيكون عندنا أسرار مش عايزين حتى أصدقائنا الأقربون إلينا إن هم يعرفوها. But few of us have skeletons in the cupboard. بس قليلين جدا اللي بيكون عندهم هذا الهيكل العظمي أو هذا السكeleton موجود in the cupboard في الدولاب. The only person I know who has a skeleton in the cupboard is George Walton, and he is very proud of the fact. الشخص الوحيد اللي أنا أعرفه اللي عنده فعلا سكeleton أو هيكل عظمي موجود في دولابه هو جورج والتون، وهو فخور جدا بهذه الحقيقة. George studied medicine in his youth instead of becoming a doctor. However, he became a successful writer of detective stories. بدلا من أن يصبح طبيب هو اختار إن هو يكون successful writer، كاتب ناجح للقصص البوليسية. I once spent an uncomfortable weekend which I shall never forget at his house. الكاتب اللي كتب الستوري هنا بيقول إن هو قضى في مرة عطلة آخر الأسبوع كانت عند صاحبه هو اسمه مستر جورج، ودي عطلة عمره ما هينساها في حياته. George showed me to the guest room which he said was rarely used. جورج أرشد الكاتب اللي وراله أوضة الضيوف وقال له إن الأوضة دي نادرا ما تستخدم. He told me to unpack my things and then come down to dinner. طلب منه إن هو يفك الأحزمة بتاعته والشنط والكلام ده وينزل عشان يتناول وجبة العشاء. After I had stacked my shirts and underclothes in 2 empty drawers, I decided to hang in the cupboard one of the 2 suits I had brought with me. بعد ما حط الحاجة بتاعته كلها في اللي هي ينفع تحط في الإدراج حطها خلاص، هو فاضل معاه بدلتين عايز يعلقهم في الدولاب. I opened the cupboard door and then stood in front of it petrified. وقفت قدام الدولاب مفجوع بعد ما فتحه. A skeleton was dangling before my eyes. كان في هيكل عظمي متعلق قدام عينيا. The sudden movement of the door made it sway slightly and it gave me the impression that it was about to leap out at me. الحركة البسيطة اللي حصلت بسبب فتح الباب بتاع الدولاب خلت الكاتب افتكر ان السكeleton ده هيهاجمه او هيعمل هجمة او ينط عليه. Dropping my suit, I dashed downstairs to tell George. طبعا رميت البدلة بسرعة وطلعت أجري زي الصاروخ عشان أحكي لجورج على اللي حصل. This was worse than a terrible secret. ده كان شيء أسوأ بكتير من السر الفظيع. This was a real skeleton. ده كان هيكل عظمي بجد. But George was unsympathetic. بس للأسف جورج ما كانش متعاطف معاه خالص مع الكاتب. Oh, that, he said with a smile as if he were talking about an old friend. قال الكلام ده وهو مبتسم كده كأنه بيتكلم على واحد صاحبه من زمان. That's Bastian. You forget that I was a medical student once upon a time. يا عم ده سباستيان، ده انت نسيت ان انا كنت طالب في كلية الطب قبل كده من زمان ولا ايه؟ بعد ما قرينا الباسج تعالوا كده نتناقش يعني ايه idiom في الانجليش. تمام، what does the idiom والايديوم اللي عندنا ده اصلا معناه ايه؟ idiom احنا قلنا يعني قبل كده زي saying كده، زي مثل بيستخدم في اللغة الانجليزية
وبيكون المعنى الحرفي ليه غير المعنى المقصود أو المعنى الحقيقي. المعنى الحرفي زي مثلا عندنا هنا a skeleton in the cupboard، المعنى الحرفي أو literal meaning هو إن هيكل عظمي موجود في دولاب، ولكن المعنى المقصود الحقيقي لما أنا أقولك I have a skeleton in my cupboard، أنا هنا مش بقول أنا فعلا عندي skeleton أو عندي هيكل عظمي، أنا أقصد إن أنا كان عندي سر مخبية أو شيء زي كده. تمام؟ طيب إذا the idiom a skeleton in the cupboard معناها سر كبير أو شيء فظيع الشخص ده كان مداريه عن الناس. definition: if someone has a skeleton in the cupboard or closet in US English، طبعا in the cupboard ده كده British English، لكن لو قلت or a skeleton in the closet ده كده American English. It means that they have a dark or embarrassing secret about their past that they would prefer to remain undisclosed. والسر ده هم مش حابين ان حد يعرف عنه شيء. Now let's guess the meaning of new lexemes. تعالوا كده نخمن معاني الكلمات. انا هدي لحضراتكم حاولوا انتوا تعملوا pause للفيديو وتحاولوا ان انتوا تعملوا guessing لمعاني الكلمات. تمام؟ وتكتبوها، وهسيب لحضراتكم الموديل انسر بتاعت الاكسرسايز في اخر الفيديو. Number 1 conceal. Number 2 vivid. Number 3 saying. Number 4 reputation. Number 5 ruin. Letter A spoil or wreck. B a well-known phrase or statement that expresses something about life that most people believe is wise and true. Letter C hide. Letter D producing very clear picture in your mind. Letter E the opinion that people have about what somebody or something is like based on what has happened in the past. exercise 2 هو تقريبا يعتبر زي exercise 1 اختلاف بس الكلمات والديفينيشنز التعريفات بتاعتها. Number 1 heroin. Number 2 poison. Number 3 ochre. Number 4 stab. Number 5 petrified. Letter A extremely frightened. B to arrange objects neatly in a pile. C happen. D the main female character in a story, novel, film, etc. E a substance that causes death. دلوقتي تعالوا نحل مع بعض reading comprehension questions. أول سؤال عندنا بيقول explain the saying a skeleton in the cupboard. يا كده لما نحب نشرح السينج أو الإيديوم دوت بالإنجلش هنشرحه إزاي؟ a skeleton in the cupboard it means that there is a secret يعني سر that is hidden for a long time or something that happened in the past and the one who is speaking or the speaker doesn't want anybody to know anything about it. Number 2, what was the terrible secret of the dear old lady who had always been so kind to everybody? The terrible secret إيه السر الفظيع؟ تمام؟ That of the dear old lady اللي كانت السيدة الكبيرة في السن مخبياه who had always been so kind واللي كانت طيبة جدا مع الناس. طبعا we have two clues here. عندنا مفتاحين هنا للحل. هنا عندنا أول حاجة هو بيتكلم على السيكرت الخاص بالأولد ليدي مش الخاص بجورج. اوكي نرجع كده للباسج. في آخر 3 lines كده عندنا هنا بيقول a dear old lady who had always been so kind to everyone had in her youth عملت ايه بقى؟
poisoned every one of her 5 husbands. هي سمت أزواجها ال5. Okay, the last question we have here. What does George Carlton do for a living? لما يكون تسأل حد على ان هو what does he do for a living، يبقى انت بتسأل على هو بيشتغل ايه او بيكسب قوت عيشه من ايه. تمام، do for a living يعني هو شغلانته ايه. اوكي، طيب احنا هنا بنتكلم على مين؟ على جورج كارلتون اللي هو كان صاحب البيت. تمام، طيب هو قال 2 jobs هنا، واحدة جورج سابها والتانية جورج اشتغلها. تعالوا كده على last 3 lines هنا في البارت ده. instead of becoming a doctor، بعد instead بتيجي الحاجة المتروكة، الحاجة اللي انت سبتها او الحاجة اللي انت ما عملتهاش مش عايزها. however he became a successful writer of detective stories. هو أصبح successful writer of detective stories. So his job is a successful writer of detective stories. That's the answer. Okay. وأتمنى يكون يا رب الفيديو عجب حضراتكم، ويا ريت لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا شير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يصلكم أي جديد للقناة. وهسيب لحضراتكم موديل انسر اهي في الآخر عشان حضراتكم تتأكدوا من الإجابات. وأشكركم لحسن المتابعة. السلام عليكم ورحمة الله.